هذا الخبر في الميكا ديالو. محمد السادس مشى عند الخالق. كنأكد لكم 90%. جديد في الميكا ديالو، اقسم لكم بالله العظيم الاخوان، هذا الخبر في الميكا ديالو، في الميكا ساعة هادي ولا ساعة وربع ساعة ملي كندير المباشر باش وصل هذا الخبر. هذا الخبر في الميكا ديالو، محمد السادس مشى عند الخالق. محمد السادس مشى، كنأكد لكم 90%، كنأكد لكم 90% باللي محمد السادس مشى. واحد العساس ديالو في واحد العساس ديالو في باريس اكد لينا هذا الشيء، اتصل بينا قال لك اودي محمد السادس راه مات مشى. هذا الخبار يعني في الميكا يلا عاد حصري هذا الخبر الاخوان، يلا هذا الخبار حصري. غير الاخوان دخلوا لينا شوفونا هذاك هيسبريس، شوفونا، وكما قلت لكم على ما اظن هما ما يقدروش يعلنوا عليها دابا، يمكن ما عندهمش الخبار كاع. هذا الخبار الاخوان اصحاب لكم الفليار، راه الناس كا عندنا، الناس كيعطيونا المصادر، الناس خدامين مع هذا المخزن والاخر، شرفاء احرار. عندك تمشيو غلط، اصحاب لكم كلشي اللي كيخدم مع المخزن راه هو عياشي مرتزق.